الأنعام الأعراف الأنفال الطيبة يونس هود يوسف الرعد إبراهيم الحجر النحل الإسراء الكهف مريم طه الأنبياء الحاج المؤمنون النور الفرقان الشعراء النمل والقصص العنكبوت الروم الغمام السجدة الأحزاب سباه فاطر ياسين الصافات الصاد الزمر المؤمن فصلت الشورى زخرف الدخان الجاثيات الأحقاف محمد الفاتح الحجرات الطاب الذاريات الطور النجم والقمر الرحمن البقيع الحديد المجادلة الحشر الممتحنة الصف الجمعة المنافقون التغاب الأطلاق التحريم الملك القلم الحاقة المعالي جنوح الجن المزمر المنتزل قيما الإنسان المرسلة النبأ النازعة عبسات تأويل الانفطار مطففين الانشقاق البروج الطارق الأعلى الغشية الفجر البلد الشمس الليل الضحى الشرح الدين العلق القدر البينة الزلزلة العادية القارعة التكاثر العصر الهمزة الفيل قريش الماعون الكوثر كافر النصر والمسد الإخلاص الفلق والآخر والناس سورة